اودي مالك مزروب، جبنا لك اليوم appartement في ال rez-de-chaussée، بابها بوحدها، قريبه لجميع المرافق، طوبيس، حمام، مدرسه، كلشي قريب. هذه هي l'appartement اللي بغيتو، ونزيدك جوج façade ات. هنا غادي نوريكم الموقع. الموقع قريب لجميع المرافق، سواء طوبيس، مدرسه، حمام، جامع، حي البستان، اسواق السلام في مدينة وجده. من طبيعة الحال الجامع قريب كذلك. عندنا جوج façade ات، بابها بوحدها، المساحة 125 متر. ها انت عندنا هاد جوج سراجم هادو، من بعد موريناك ال façade، وهذه فيها كراج. هذه الباب دي هذه فيها صالون، كوزينه، séjour، حمام، كراج وجوج بيوت. والصالون ديالنا بجوج سراجم ديالو، جوج façade ات دائما مطلوبه من جميع متتبعينا الكرام، الاخوان، الاخوات. معكم اخوكم ابراهيم الصحراوي على قناتكم immobilier اوجده الصحراوي. هنا عندنا الصالون ديالنا كما راكم تشوفوا من جميع الزوايا ديالو. هنا عندنا ندوروا الكاميرا ديالنا ثاني هنايا في هذه الزاوية هذه، جوج سراجم ديالنا هما هادو. نخرجوا من الصالون، نجيو هنا نلقاو هاد ال vasque هذا كما راكم تشوفوا. بالنسبة لهاد السيد هذا حتى هو راه بعث له ان يعني ربي سهل عليه ودار شي حاجة اخرى كبيرة عاوتاني، والسيد دابا راه كيعاود البيع. الاخوان، الاخوات، بالنسبة للخدمة صراحة انا قال له دي طلبت له الشهاده، قال له والله ما لقيت فيها défaut، قال لي غير سهل عليا الله وبنيت الدار ديالي. هنا عندنا هذا ال vasque هذا كما راكم تشوفوا، هذا لافابو هذا، وهنا عندنا طواليت رومية كذلك. الاخوان، الاخوات، اللي عنده شي دار، شي فيلا، شي appartement، شي قطعه ارضية باغي يبيع، يتصل بينا، حنا رهن اشارة الجميع. هنا عندنا هاد الفيترينا ديال السيد عاوتاني دارها، والسرجم كذلك ديال الدوش. ما تنساوش كذلك الى اول مرة كنوصلكم les vidéos ديالنا، ما تنساوش ديروا متابعه ما تنساوش ديروا اشتراك باش توصلوا بكل جديد. هنا عندنا هذا الباب هذا كدينا direct لل garage. بالنسبة للثمن الاخوان والاخوات هو 54 مليون، الثمن قابل للتفاوض. مقارنة مع الموقع ومقارنة بالمساحه فصراحة هذا هو ثمن معقول صراحه. احنا في ال domaine وحنا نفهموا، اصلا appartement بال garage في اسواق السلام ما بقاتش. هنا عندنا بلاصة machine à laver تحت الدروج. ندوروا الكاميرا ديالنا تاني في الكراج ديالنا من هذه الزاوية هذه. هنا عندنا هذا ال couloir هذا. الاخوان، الاخوات، هنا عندنا كذلك هذا ال séjour هذا بالمربات ديالو بجوج، والدار كاملة بالياقوت كما راكم تشوفوا. قلت تقريبا السيد راه ما سكناش، قال كيسكن في واحد المدينة اخرى ماشي في وجده. ندوروا الكاميرا ديالنا ثاني هنايا، ها انتم غير كيجي فيها في ال vacances وصافي. ها انتم هنا عندنا هذا ال séjour هذا. نخرجوا من هاد، ندوروا الكاميرا ديالنا في ال séjour ثاني من هاد الزاوية هذه. ها انتم حي البستان راه جا في اسواق السلام. الاخوان والاخوات، باش نعطيكم المعلومات كامله، هنا عندنا البيت الاولى، بيت كبيرة صراحه. ها انتم بيت كبيرة كذلك، هاد البلاكار هذا بالبلاكار ديالها والسرجم كذلك. ها انتم هذا هو البلاكار ديالنا مقسوم، موجود ب les étagères ديالو. كاينه بيت اخرى عاوتاني بالبلاكار، بصح البيت اللي كان في ديك البلاكار السيد فاش شراها كان غير هذا البلاكار، حقاش الاكثرية كيديروا غير بلاكار واحد، بصح البيت الاخرى السيد هو اللي دار لها بلاكار. هنا عندنا البيت الثانية هذه كتشوف ال façade. ها انتم باش ما تقولوش تبقى توصل للبيت عاوتاني تبقى تشوف الكوزينة تشوف البيت، لا، هذه كتشوف ال façade direct، والاخرى كتشوف ال hall. البيت الاولى كتشوف ال hall. placard ديالنا هو هذا مقسوم، موجود ب les étagères ديالو، placard coulisse كذلك. ها انتم البيت من هذه الزاوية هذه. الاخوان، الاخوات، نذكروا بالموقع هو حي البستان في مدينة وجده. بطبيعة الحال المساحة اللي كاينه في القطعة الارضية 125 متر، ثمن البيع 54 مليون، الثمن قابل للتفاوض، لا تتوفر على شروط الدعم. هنا عندنا الكوزينة ديالنا، هذا الشيء كامل اللي كتشوفوا فيه، هاد les éléments ديال تحت، النهار اللي شراها كانوا فيها غير هاد les éléments ديال تحت. هذا الشيء كامل اللي بالاحمر هو اللي زادوا. هنا عندنا la marque ديال الرخام اللي كاينه هي هذه، السرجم ديال الكوزينة كذلك. وهنا عندنا كذلك هاد les éléments هادو ديال الفوق، هادشي كامل بالاحمر راه السيد هو اللي زادو، هو البلاكار. هنا عندنا كذلك هاد بلاصة الثلاجة هنا، حقاش كانوا عنده جوج ثلاجات ودار جوج بلايص ديال الثلاجه، واحدة صغيرة وواحدة كبيره. ندوروا الكاميرا ديالنا ثاني هنايا في الكوزينة ديالنا. اخوان، الاخوات، نتمنى نكونوا عند حسن ظنكم. نذكروا بالموقع هو حي البستان في مدينة وجده، بطبيعة الحال اسواق السلام. المساحة اللي كاينه في القطعة الارضية 125 متر، ثمن البيع 54 مليون، الثمن قابل للتفاوض، لا تتوفر على شروط الدعم. هنا عندنا ال hall ديالنا بالسقايه ديالو كذلك، ودار له ال sécurité هذا ديال الحديد، حقاش هو ما راش هنا في سميتو في المغرب، داك الشيء علاش. هنا ردوا معنا البال الاخوان الاخوات باش تفهموا l'appartement. هنا عندنا الدخلة ديالنا، الصالون، ال vasque، الدوش كذلك. هنا عندنا الكراج، هنا عندنا البيت الاولى، ال séjour، البيت الثانيه، الكوزينه. ال hall. اخوان الاخوات، الى هنا ينتهي هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.